هذه هي لا فيديو الاولى في لا روبريك اورغانيزاسيون. وهنا غادي نهضروا على لا بروميير استيوس اللي غتخليكم تدخلوا في لا في برودكتيف فاسيلمون. الا كنتو انتريسي خليكم تشوفوا حتى الاخر، سينو عافاك خذوا دي نوت. هلو لي زامي، صافا لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا مزيان وبصحه جيده. الوغ لا فيديو ديال اليوم غادي نهضروا على لامبورطونس ديال لاجوندا و كومون ميو l'intégrer dans notre vie quotidienne. Vous savez très bien que انا je suis dans la vie active، ولكن ça n'empêche pas que اي واحد فيكم يقدر يستعمل هاد لي زاستوس في الحياه ديالو. شنو ما كان étudiant، entrepreneur، employé، ولا حتى جالس في الدار وباغي اورغانيزي الحياه ديالو. Alors ندوزو la première astuce. La première astuce, c'est bien sûr avoir une agenda ou acheter une agenda. Il y a beaucoup de styles, il y a plusieurs couleurs. في ما بغيتوها خصكم هي تعرفوا بالضبط شنو الاحتياجات الخاصه ديالكم في داك النهار. واش نتوما دي جون اللي خصهم ياخذوا دي نوت، ولا شي وحدين خصهم دي كالندر مثلا باش يستفوا لي رونديفو ديالهم. المهم خصكم تسيزيو مزيان شنو هو الاحتياج ديالكم في لاجوندا. كيما عندكم هنايا باغ اكزومبل يا هاد لو ستيل هادو اللي كيكون فيهم كل نهار tu peux prendre des notes ولا شي حاجه. كاين هادو اللي عاديين يقدر يستعملهم اي واحد. كاين لي بروفيسيونيل اللي تقدر تستعملهم الا كنتي مثلا كتخدم وعندك دي رونديفو كتبغي تاخذ دي نوت في لي رونديفو بحال هادي النيت. الوغ كيما قلت لكم خصكم اول حاجه تختاروا اين ستيل ديال لاجوندا بغيتو تشريوها وتكون عندكم. La deuxième astuce هي هذيك لاجوندا il faut la porter avec vous. كيفاش؟ يعني خصها تكون ملازمه لكم النهار كامل فين ما مشيتو، باش فوق ما احتاجيتوها، فوق ما بغيتو تقيدوا شي حاجه تلقاوها سهله وحداكم انكم تقيدوها. سورتو الا كنتو شي واحد بحالي اللي تقولوا الحاجه دابا وينساها دابا، يعني خصها تكون حداكم باش في اي لقطه بغيتي تكتب شي حاجه كتكتبها. وهاد القضيه غادي تخليكم بلوز اورغانيزي، حيت ما غتبقاوش تفكروا بزاف ولا تنساو الحوايج ولا شي حاجه، لان كلشي ديجا عندكم اكري في فوتر اجوند. لا تروازيام استوس هي الحاجه اللي غادي تخليكم تولفوا هذيك لاجوندا وتولي عزيزه عليكم، حيت كما كانت اي اجوندا ملي كنشريوها راه هي اجوندا اللي ما عندهاش حتى شي حاجه بيرسوناليزي فيها. هذاك الشيء علاش كنتمنى ان اي واحد فيكم يولي يستعمل شويه ديال اللوينات كوم صا، غتولي بيرسوناليزي فيها لاطوش ديالك وكتفتح لك الشهيه الا حليتيها تقلب على شي انفورماسيون. ماشي مثلا الا كانت كلها في الكحل كتبقى تقلب على كل انفورماسيون ب 21000 عام وما كتلقاهاش اون فان كونط. داكشي علاش لي كولور كيخليوها سهله شي شويه، دغيا تقدر تلقى لي انفورماسيون اون بليس كو تقدر دير دي زيتيكيت بحال دي كولور مثلا شي حوايج اللي كتعاودهم كل نهار. باغ اكزومبل بارتير او بيرو ديرها بالخضر، فير لي سوان باغ اكزومبل بالغوز، دي زيتود بالفير. كوم سا كيوليو عندك داكشي مختصر ما كياخذلكش بزاف البلاصه في لاجوندا وتقدر دير فيها بزاف د الحوايج في ورقه وحده. و اون بليس كو سا كتفتح الشهيه حيت فيها دي كولور زوينين. الوغ لاستيس نيميرو 3 هي عافاكم استعملوا لي كولور. سينو كاين اوتر ميثود بلوس كو لي ستيلو، كاين حتى لي فاتر اللي يقدروا يحتاجوهم، لي فلوريسون، لي ستيكر، حتى هادو شي حوايج اللي يقدروا يخليو لاجوندا ديالكم بلو فريش وزوينه في المنظر. لاستوس نيميرو 4 جات لهادوك الناس اللي غيقولوا لي مثلا انا ما تنهزش الصاك فين ندير لاجوندا، انا ما تنبغيش نزيد نتقل عليا بون اجوندا. الوغ الحمد لله في العصر ديالنا اون 2019 بيانتو 2020 كاين ان سمارت فون عند اي واحد فينا، يعني النهار كامل لا تكنولوجي غدا معنا في الحياه ديالنا ونقدروا نستعملوها للاغراض الشخصيه ديالنا. واي تليفون عند اي واحد فيكم فيه اجندا ولا كيب نوت. اجندا الا بغيتي تستعملها لي زيفينمون لي رونديفو اوسي، الا بغيتي دير اون الارم على شي حاجه خصها قبل الوقت تعلمك الا خفتي نساها باغ اكزومبل. وكاين لي كيب نوت اللي تقدر اي حاجه استعملتيها تكتبها ديك الساعه تعاود تكتبها مثلا في لاجوندا ديالك ابري ملي توصل للدار، ولا تخليها تما الا كنتي باغي تستعمليها غير هي. هادي دو 1. دو 2 كاين دوطخ ابليكاسيون في لي ستور نتاع اي تليفون كاين، وهاد لي ستور
qui يقدموا des agendas ولا des applications اللي واعرين الديزاين ديالهم واعر وفيهم بزاف ديال لي زوبسيون. باغ اكزومبل انا وحده اللي كنستعملها بزاف هي تو دو ويست، هي تو دو ليست، وماشي فيها تو دو ليست، فيها زعما تو دو ليست في اون جورني. باغ اكزومبل انا كنمشي في الليل كندير غداها شنو عندي هما كيبقاو يصيفطوا لي زالارم نتاع داكشي اللي عندي. كتقدر دير دي فلتر، هادي امبورطونط هادي مو امبورطونط، هادي تقدر ديرها اون اوتر فوا، هادي كديرها مثلا دائما. وكاين حتى دي زيتيكيت باش كتخليك بيرسوناليزي كل انفورماسيون باش مين تجي تقلب عليها تتقلب عليها مثلا غير بالهاشتاغ ولا بالاروباس اللي درتي انت لهداك ليتيكيت، وهكا كتكون عندك اون في جلوبال على شنو عندك. اون بليس كو سا كيعطيوك ان كالندر نتاع اون سيمين اللي تقدر تدخل فيه لي انفورماسيون ديالك ولا لي شوز اللي بغيتي ديرهم في ديك لا سيمين، وهما كيعلموك بهم كل نهار في كتجي دير تو دو ليست ديالك. سينون بور لي بروفيسيونيل كاين تريلو، خلينا نتعرف عليه واحد شخص معايا فول ميريت واللي كنستعملوه حنايا فول ميريت بزاف، حيت كاين دي بروجي اللي انا ومجموعه الناس حنا اوني ان جروب دو بيرسون خدامين فيه وخصنا نعرفوا كل واحد فينا فين وصل. هذاك التريلو كيخليك دير بزاف ديال لي بروجي تدخل فيهم لي ممبر في هذاك لي بروجي تيم ديالك باغ اكزومبل، سورتو لا كنتي انت هو التيم ليدر، وابري تقدر مثلا تابديتي الا كاين شي كومونتير على شي حاجه ما عجبتك، شي حاجه بغيتي تعلمها بهم، كاين شي ميتين كتفقوا عليه تما وكيتافيشي عندهم كاملين، حيت سي ان ريزو اللي كيصلح لي جون سورتو في لا في اكتيف دي زونتربرونور، شي وحدين اللي خدامين انصامبل على ان بروجي. سينون كاين بوستر اللي كتستعمل فيه كتستعمل فيه دي بروجي، وهذاك لي بروجي كدير فيه دي تاش، وفوق ما كتكون كتخدم على ديك التاش كدير واحد تايمر، وهكا كتعرف كل تاش شحال كتاخذ لك الوقت باش مره على مره كتحاول تنقص من داك الوقت وتعلم دي زاستوس اللي يخليو هذيك لاطاش اسهل بالنسبه ليك. يا بلان دوطر زعما كاين بزاف، هي خصكم تقلبوا عليهم. بيان سور انا غنحاول نخلي لكم اللين ديالهم لتحت باش تقلبوا عليهم. الوغ هذه هي اخر استوس كانت عندنا في هذا الفيديو. نتمنى ما نكونش طولت عليكم وتكون عجبتكم لا فيديو، استفدتوا شي حاجه. كان عندكم شي حاجه باغيين تفهموها اكثر n'hésitez pas à l'écrire في les commentaires, je vais répondre avec plaisir زعما. و n'hésitez pas bien sûr à laisser واحد times up ولا abonner bien sûr الى عجبتكم لاشين ديالي. السلام عليكم وتهلاو لي في راسكم.